استاذ، انت جابك لهالمدرسه؟ كلها اغبياء. انت تدري لو ما تدري؟ والله يا استاذ جاني نقد، جا شسوي؟ بس تشبيك ترمش؟ شنو مشتغل عندك double اشاره؟ هاي حاله عندي. اقول لك صدق، منين اطلع قبل؟ من تطلع قبل؟ اطلع منا منا. هي ربط الخشب المعلم. انت الطلاب شلون؟ قيام. ما عندنا اقلام. ها، قبل بكيتوا يا الفقر. هاكم هذا قلم وهاي قطنة اذان، هذا الوسخ خليه بحش اذانه اليوم. شكرا استاذ. طلابنا، عندي سؤال واللي يجاوب اعطيه 10. 1 زائد 1. ابن انت كافي، طلعها من اذانك، مو انترست حمضين. استاذ، 11. زين ابني، شلون عرفت 11؟ استاذ، واحد وبصفه واحد 11. اقعد او تفتهم. صدق لو قالوا اغبياء. زين انت ابني، 1 زائد 1 ايش قد؟ استاذ، بس خلينا نفكر شويه. ها استاذ، ها مو قلت لك ذول اغبياء؟ اي والله يا اخوي، جا شسوي؟ تورطت. اقول لك صدق استاذ، على طار الاغبياء، منين اطلع قبل؟ همين من تطلع قبال؟ منا.